كشفتهم هاي الثورة، حلبوس وبرهم برا، كشفتهم هاي الثورة. واحد واحد يتنون نخلص من عندهم الا نطلعكم. يا شوفوني فيك تصيح وش عندك خايف؟ الثورة راح تبدلون باقي الطوائف. شيعة وسنة والكراد ملتمة بحبك بغداد، شيعة وسنة والكراد ملتمة بحبك بغداد. وزناكم ما تضيعون نعرفكم كلكم الا نطلعكم. هذا الخبر من التحرير ثوار الشيعة، نرفض كل احزاب الجور مو بس الشيعة. هذا الخبر من التحرير كشفتهم هاي الثورة، حلبوس وبرهم برا، كشفتهم هاي الثورة.